نعطيكم واحد التعريف اللي بساط. اوكي دونك تعريف بساط بيان سور، غير فاش كنقول مثلا لا كانوا بيان سور عدد حقيقي ولا عدد تخيلي صرف اكسيتيرا. اوكي دونك يقول لي زد كيساوي مثلا ا زائد اي بي، عدد بيان سور من سي، دونك يعني من سي نعرفتو عدد عقدي دونك من سي. دونك إلا كانت دونك نكتبو بالزرق، عندنا مثلا الطاق إلا كانو بجوجهم بيان سور الطاق. دونك لاحظوا معايا مزيان، إذا كان أ يخالف صفر يعني البارتي ريال ديفيرون زيرو، و البارتي إيماجينير يعني جزء تخيلي يساوي صفر، فإن أ زد حقيقي صرف. دونك حقيقي صرف. اوكي حقيقي سيتادير بيان سور غير تو سامبلومون غير، حيت باسكو يعني عارف بان لونسومبل ار دائما ضمن سي، دونك ار ضمن سي. يعني الا كانت غير بي كيساوي صفر و ا يخالف صفر، ولا كيف ما كان ماشي مشكل، دونك كيف ما كان، دونك نقدروا كيف ما كان ا ينتمي الى ا كيف ما كان، باسكو يعني ما عندناش مشكل. بي يساوي صفر فإن زد حقيقي صرف. اوكي حقيقي صرف يعني بي البارتي ايماجينير كتساوي صفر، يعني باسكو علاش؟ باسكو يعني زد باش كنتميزوها بهاد الاي، يعني الا ما كانتش هذيك البي كتساوي صفر يعني اي ما غتبقاش تبان لينا في العدد، يعني في هاد الحقيقه في هاد الحاله كيولي عدد الحقيقه عادي اللي كنعرفو. دونك الحاله الثانيه اذا كان ناخدو ا كيساوي صفر و بي يخالف صفر، يعني في هذه الحاله العكس، يعني ا كيساوي صفر و بي يخالف صفر. اوكي دونك في هذه الحاله كيتسمى فإن زد يسمى تخيلي صرف، عدد تخيلي صرف ولا عدد عقدي تخيلي صرف. دونك تخيلي يسمى تخيلي صرف، يعني ايماجينير بيور، نومبر كومبلكس ايماجينير بيور يعني صرف. اوكي بيان، اذا كان في هذه الحاله ا يساوي صفر و بي يخالف صفر، الا كانوا بجوجهم كيخالفوا الصفر صافي كيتسمى عدد عقدي عادي صافي. دونك يعني غير في هذه الحاله وصافي، هاد جوج صافي. بيان سور الا كانوا بجوجهم كيساويو صفر، ا كيساوي صفر و بي كيساوي صفر، راه غيكون هو لوريجين هو او. اوكي يعني هو ينتمي الى ار بيان سور. اوكي بيان، دونك باغ اكزومبل نعطيكم شي مثال بسيط بالنسبه للصوم باش تفهموا يعني شي هادشي جيومتريكمون. اوكي دونك نحاول نمسح هاد هنا. باغ اكزومبل نقص شويه هادشي. باغ اكزومبل خليو هادي هي النقطه مثلا ام، و ام بريم مثلا هي هادي، يعني كتعطينا المتجهه او ام بريم. دونك هاي ام بريم. اوكي دونك يعني باغ اكزومبل ام بريم هي صورة مثلا زد بريم، ام بريم صورة زد بريم. زد بريم الافصول ديالو هو اولا ام بريم الافصول ديالها مثلا هو اكس بريم، والارتو ديالها هو اكغيك بريم باغ اكزومبل. اوكي دونك دابا انا بغيت زد باغ اكزومبل هادي هنا مثلا كنديرو هاد النوطاسيون ولا كنديرو ام انديس زد تو سامبلومون. اوكي ولا هنا نديرو ام انديس زد بريم. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان، دابا لا بغيت زد زائد زد بريم، دونك كيفاش كنديرو؟ تو سامبلومون غندير واحد متوازي الاضلاع، متوازي الاضلاع. اوكي دونك واحد متوازي الاضلاع. كيفاش كنديرو متوازي الاضلاع؟ نستعمل بيغكار. اوكي
دونك يعني نشد المسافة هادي، كندير هدا، كندير واحد الشريطة هنا، صافي الله. اوكي، وكنشد بيان سيغ هادي هنا هاد المسافة، كندير واحد الشريطة هنا، يعني غيعطينا هاد النقطة هادي. دونك نعاود ندير هنا مزيان، اوكي. دونك غيعطينا بيان سيغ هاد البوان هادي. هاد البوان بيان سيغ تو سامبلومون راه هي ديال مثلا غنسميها مثلا انا ام سكوند. هادي هي ام سكوند مثلا، ام سكوند هي ديال هي صورة زد زائد زد بريم، يعني هادي هي ام سكوند. بيان سالي. دونك يعني كيعطينا واحد، يكون عندنا واحد المتوازي ا الاضلاع، يعني باراليلوغرام. اوكي بيان تري بيان سالي. دونك يعني هادشي اللي كاين بيه باغ اكزومبل الصون، يعني كيعطينا هاد المتجهة هادي جت يعني او ام سكوند. بيان بيان. دونك نعطيكم بعد لي نوطاسيون، دونك بعد الرموز باش تعقلوا عليهم. بيان سيغ فاش كنقول ام تسمى صورة زد، دونك كنكتبوا هاد الكتابة هادي، يعني ام انديس زد، وكنديروا زد ما بين اقواس. او فاش كنقول لك او ام المتجهة او ام صورة زد، يعني كنكتب لك هاد الكتابة او ام متجهة انديس زد، اوكي، ما بين اقواس. اوكي، دونك هادي بيان سيغ تقرا ام صورة زد تو سامبلومون، هادي او ام صورة زد. دابا نشوفو زد لاحق النقطة ام، دونك كيفاش كنكتبو تو سامبلومون كنديرو زد اوكي انديس ام، او كنديرو مثلا زد انديس او ام. اوكي بيان. دونك هادو بعد يعني لي نوطاسيون باش تعقلوا عليهم. اوكي بيان. دونك دابا غنتعرفوا على بعض النتائج. دونك نتائج، نديرو نتائج، يعني نتائج بيان سيغ في التمثيل الهندسي لعدد عقدي، يعني بعض النتائج اللي حصلنا عليهم. اوكي بيان. دونك اول ما دونك نعتبروا واحد 4 ديال النقط، ليكن مثلا ا صورة النقطة بيان سيغ ا صورة زد ا مثلا، دونك زد ا، و ب صورة زد بي، و غون سي صورة العدد الحقيقي زد سي، و دي زد دي. اوكي بيان سيغ دي نقطة صورة زد دي. بيان 3 أولا 4، دونك عندنا 4 نقط من المستوى العقدي. متفقين؟ تخافوش بيان سيغ النتائج نعطيهم لكم هندسيين تعرفوا تفهموا مزيان. اوكي دونك من المستوى العقدي التي لاحقها على التوالي، التي ألحقها، يعني بيان سيغ هاد 4 ديال النقط التي ألحقها على التوالي، يعني باش كندويو على الالحاق يعني زد ا زد بي زد سي زد دي. اوكي يعني لاحق بمثابه سابق تو سامبلومون، يعني في الاعداد العقديه عوض ما كنقولوا سابق كنقولوا لاحق. اوكي بيان. دونك التي الحقها على التوالي، دونك زد ا غنديرو لها بيان سيغ هاد لي نوطاسيون، غنديرو هي اكس ا بيان سيغ باش نميزو بان البارتي ريال او الجزء الحقيقي ديالها هو اكس ا زائد اي ايغريك ا، و زد بي نفس القضيه غنديرو اكس بي زائد اي ايغريك بي. بيان سيغ هادشي غير نوطاسيون. اوكي غير بيان سيغ باش نعطيو القواعد ديالنا ولا النتائج ديالنا. اوكي و زد سي كتساوي اكس سي زائد اي ايغريك سي، و
بيان سور زد دي كتساوي اكس دي زائد اي ايكغيك دي. بيان. دونك كيقولك بأن أول نتيجة